أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصب عليهم فصب عليهم ربك سوطا ربك سوطا عذاب سوط عذاب. فصب عليهم ربك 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 سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد إن ربك لبالمرصاد. إن ربك لبالمرصاد. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فأكرمه ونعمه. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. فيقول ربي أكرمن. فيقول ربي أكرمن. فيقول ربي أكرمن. فيقول ربي أكرمن. فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه
فيقول ربي أكرمن صدق الله العظيم